بقرة وين؟ Hello! آه! لك ولي آه! آه! يلا يلا آه! You and I, you and I, you and I. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ ان شاء الله طيبين. وياكم حسين، رجعت لكم حلقة جديدة وفيديو جديد، وهذا الفيديو ان شاء الله راح نلعب بيه ماينكرافت، نسوي لنا عالم single player. ان شاء الله هذا العالم ان شاء الله راح يكون سلسلة بالقناة. حاليا نسوي العالم create world، نسوي survival option، نحط ال bonus count. راح يسأل الناس تقول غش، انا ما اعتبر غش، بس احس يختصر لنا وقت البداية لما نجمع خشب ونسوي اغراض وما اغراض، يعطينا شوية اكل. افضل انه استخدمه. ونسمي العالم، نسميه باسم قناتنا، اي مر هو حسين. Okay، ايش القناة؟ اسم القناة. نسوي create new world. العالم يحمل، انتظر يحمل، عالم يحمل، والله يحمل بسرعة، حمل، يلا حمل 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 حمل. بس شنو السالفة؟ لا طول، حطنا ب jungle، حطنا ب jungle jungle jungle. والله بكان حطنا بيه بكان مميز صراحة. شنو ال lag؟ اقول اضوج من ال jungle لانه يسوي لي lag، lag، يعمل لنا lag. نفتح chest نشوف ايش فيه. بي طينة، بي axe خشب، wooden axe، wooden pickaxe، sticks، raw slime، العفو، raw salmon، raw salmon، apple تفاحة، و bread، وخشب بايتين. شيل الفقر، ناخذ هاي تفيدنا. اوه نسيت، لازم نسوي العالم بس على mod ال OptiFine. انا عندي ال minimap بس نسيت ان افتح ال minimap. فحاليا اكو drop ات شوية بسيطة بسبب ال jungle، لان ال jungle يسوي lag كمبيوتر. يا جماعة الخير، انا رحت اوقف هنا. Okay، رحنا هنا، اوقف هنا. Okay، وقفنا هنا، مو صحيح اكو بقرايتين اللي ورا. المهم افتح ال minimap واجيكم. Okay، back يا حلوين، رجعنا. قبل لا اطب قلت اصور احسن. نطب play، select world، loading، وننتظره يفتح. افتح افتح افتح، يصير حباب. شوف هاي ال minimap اسمها فولكس map، اللي يريد يعني. شتاني هنا ولا غلطان؟ لا، ما شفت هنا. شنو السالفة؟ جابني هناك، شو ودانا؟ مو كنت هنا اظن؟ ايه اظن كنت هنا، كان بقرايتين ورا. المهم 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 واهم ما يمكن اليه القول، وقعنا ناخذ ال stones نسوي بيها. لك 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 لك، شنو ال lag؟ شنو ال lag؟ شنو ال lag؟ اذا ما راح هذا ال lag ترى راح اسوي. قول ليش lag. بسوي ال render انا full. ايه، يقول شو سالفة ال lag؟ هسه اللعبة صارت محسنة. كنت مسوي render 32، وانا اقول ال jungle يسوي lag وظلمناه خطية. طلع صوج render. راح واحد طلع صوج ال render. render. يلا هسه نروح. جمعنا بما فيه الكفاية، هذا بعد ما نريده. ما عندي، خلنا ناخذ شوية خشب. نسوي mini map هنا حتى نكتب بيه jungle. Jungle، مو صحيح، jungle، jungle. المهم هو يعني غابة، المهم تعبتوها. نغير لونها او ال icon، نخليها نار. اللون فيها برتقالي. Done. ال jungle، ناخذ jungle jungle jungle، حطنا ب jungle. ناخذ خشبة نسوي ذن ال mine، شو اسمه، crafting table، crafting table. نسوي axe ونسوي سيف و shovel، stone sword، نسوي shovel، وخلي نرتب ال inventory. هاي 3، هاي 2، هاي 4. الأكل خليه فوق. كوكاو كوكاو كوكا كو شنو؟ كوكا كوكوا كوكوا شنو؟ Cocoa beans، cocoa beans. كيف cocoa beans؟ كاكاو. No، نسوي furnace، نسوي furnace و نحمي بيه ذني الحبتين الروسلون، ونشوف ان نجمع لنا شوية خشب شوية. هذا الخشب اخذ من هذا، نقطع من هذا، نقطع من هذا وهذا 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 شوية خشب. ناخذ لنا شوية خشب. حسين يحلل الخشب، تم تحليل الخشب. Wow، حسين حلل خشب. كيف مضرطة؟ وبلكت نلاقي هاي شو يسمون. شوفوا ليس هاي شنو يعني، هاي من العوالم القديمة مالتي، فيظل ال mini map محملهن. خلينا نشوف ال jungle، بلكت نلاقي لاقي شو اسمه هذا المعبد. معبد، الو، ولا يوجد اي معبد. او ravine، حلو، نروح على ال ravine، نروح على ال ravine. شنو السالفة؟ ماكو مانع، بس حرام jungle ماكو. العفو، المعبد يسمونه بالانجليزي، والله ما ادري. ناخذ هاي الحبتين، ناخذ هاي هاي، ونروح نهاجر نسافر نقاتل ندمر نكاسر. هلا هلا هلا. Okay. نعبر هاي، بالعكس احنا رايحين. Okay، هاي بعد ما اريدها. نروح لل ravine. بقرة تموت، هي البقرة، اول بقرة تموت عندنا. بقرة يا بقرة، انها بقرة، البقرة لعبتها صح، البقرة، البقرة لعبتها صح الصح، البقرة قرأ. صوت بقرة أخرى. نعم، إنه يوجد بقرة أخرى، يوجد الكثير من الأبقار، وحسين يقتل الأبقار. حسين يمشي ويركض وراء الأبقار ليقتلهم ويأكلهم. كم إنك جلاد يا حسين، كم إنك تسفك الدماء، بس مو أي دماء، دماء البقر بس، حتى ما يطلع لنا. شوف عم نقتله، يطلع لنا قلوب. Wow، كثير من الأبقار، oh my god، أبقار، oh my god. بقرة وين؟ أنا لك ولا كليك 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 كليك. يما يما، اكل اكل اكل. اوه، جيت اموت من اول حلقة. Wow، okay. عندي شغلة بسيطة اسويها، render radar، mobs، نشيل شو يسمونه، نخلي ال creeper بس، نخلي شو يسمونه، نشيل يسمونه skeleton، skeleton، نشيل skeleton، مو هم يعني زومبي، بطل زومبي اصلا ما انفعلاني، زومبي ما انفعله. ونرجع لل game. To the game. Creeper كومي، شنو هاي؟ كومي creeper، بس احنا قريبين هياته. بعد نطلع لقدام، نتقدم نتقدم بأقدامنا المقدمية لنمشي. أدري أنا عفت هناك كم بقر، فلا داعي للمشي عليهم ونضيع وقتنا عليهم، ولا يوجد بعض الأبقار علينا بسحقهم إربا إربا بسيف جميل وممتاز، وعلى كل إنسان أن يقتل هذه الأبقار الجميلة السعيدة الطيبة التي تشبعنا عند الحاجة، وعندما يضربنا ال creeper علينا بقتل هذه الأبقار الجميلة والسعيدة. نعم نعم، Wow. بعد نكمل، نطلع لقدام، نطلع ونطلع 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 ونطلع. تعبت. أبقار، نعم إنها الأبقار قد ما حاشت، بس سوف تموت، الموت للأبقار. موتي موتي، شنو من انتي؟ موتي موتي. ووصلنا لل ravine الذي هو كانت هو أحدى مسيرتنا الأولية. هنا سوف ينزل حسين، هنا سوف حسين يأخذ ال coal وال iron، ماكو iron، iron، hello، iron، iron، وحسين سوف يأخذ ال iron، ونعم سوف ينزل. بس نحتاج شغلة بسيطة، وهي الخرفان. لا يوجد خرفان في هذه المنطقة المنعزلة. خلينا ناخذ البعض من اللحم حتى من ننزل الى الكهف. شنو هال lag يا اخي؟ Jungle يسوي lag. ننزل render، بعد ننزله نسوي 6، بعد ننزل هاي. ايه احسن. Wow، ماينكرافت صار سريع، ماينكرافت اصبحت اسرع بكثير. دعنا نمشي. Okay. هنا يوجد بعضا من اللحم اللذيذ والشهي، علينا بسحقهم سحقا اربا اربا. وهنا يوجد بعض ايوه، ناخذ هذا ال iron بطريقنا. صوتكم، نص صوتكم يوم بابا ماما، نص صوتكم. لا بس جاي اصور فيديو، سكتوا. Okay، دعنا نمشي الى ال ravine. خلينا ننزل من هناك. Okay، ماكو نزلة محترمة، علينا بالنزول بطريقة منتظمة. Okay، يمه شنو؟ تلقيتوني؟ ايش تتلقوني؟ تلقوني skeleton، راح اموت. hey، راح اموت، هموت، آه! آه! اموت، شو اسوي؟ اموت، انا خطية. نروح لنفس المكان ونرجع لكم. حسنا، قد عدنا ونحن قد متنا. وين مكان المتنا بيه؟ هذا المكان last death. Okay، يعني ننزل وقد اخذنا اغراضنا وبكل نجاح واريحية. دعنا نقعد هنا مؤدبين. وين باقي الاغراض؟ وين؟ نقول سيف وين؟ آه! متت متت، شنو هاي؟ ما ادري شلون نقذت نفسي، ما ادري شلون انقذت نفسي. وين مش هذا موجود؟ Okay، خلينا نحفر هنا، نحط هذا، نحط فيه لحم، وبعد شو نسوي؟ بعد عندي كم شغلات راح ما راح. هذا خشب، فترة من هذا ناكل نهلل، ناخذ الخشب ونرجع لمكاناتنا. ناخذ بالله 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 جماعة الخير، يعني عندي سؤال صغير بهالحلقة. يعني راح ناخذ لنا شوي يعني موارد، بس تريدوني اسوي caving لو لا؟ ما ادري، تجاوبوني بال comments، قولوا لي اسوي caving لو لا. يعني اللي ما يعرف شنو caving، يعني اسوي حلقة اصور بيها، يعني اطب كهف واصور فيديو. لو قبل يعني تريدون انا اروح اجمع موارد واجمع اغراض واجيكم مليانة ايدي. هذا ما كمل. Okay، باقي بس اعتقد بس هاي وحدة من راح تكمل. ننزل هذا الاغراض اذا اختفنا الوحوش. من صار اختفى؟ ايش عندنا نازلين؟ يعني اختفى. تعال يا صديقي، نصعد فوق. نسوي sticks. اوه، خشب ما عندنا. اعتقد بهالحلقة انه ما راح انزل caving، اعتقد اعتقاد بسيط، بس راح اسوي هنا waypoint حتى بالحلقة الجاية اذا اردتوا من عندي اسوي فيديو، اقعد اصور فيديو ان شاء الله ونشرح. يسمونه ravine، وش ينكتب؟ ravine صحيح. ناخذ لنا كاميرا، diamond، diamond، نحط diamond. World record star. اي هاي حلو، star، done. ناخذ لنا شويتين شويتين. شنو هاي؟ نازله بالجديد شويتين. ناخذ لنا شويتين iron، بس هذا المي راح يطيح حظي. نحط هنا. okay، ناخذ ذنيك شويتين coals، شويتين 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 شويتين. نحط coal هنا هنا. بس والله ما ادري، هسه الدنيا ظلمة لو نهار؟ اعتقد راح تصبح، باعتقاد بسيط وباعتقاد صغير الدنيا راح تصبح نهارا. بعد صارت نهار. هسه جاي يأذن الفجر. okay، نكسر هاي وهذي وهيدي وهيدي وهيدي. قد عندي iron؟ عندي 11 حبة، chest plate 8، او راح تسوي tools iron. بس المشكلة نحتاج لنا دروع، دروع مهمة، دروع جدا مهمة، الدروع جدا مهمة للستيفي. موت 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 موت. يا رب هال skeleton يبو راح اموتني هذا. موت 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 موت. بعد شمع شمع شمع. اكو هنا مخرج، خلينا ناخذ ذني شويتين coals ونطلع. okay، يا خرا، شنو هذا؟ لك شوف اعتقد انه انا وقفت الفيديو هنا تقريبا، وقفت الفيديو وهنا والله ما ادري. المهم وقفت تقريبا هيك يم نهر، اعتقد هي تقريبا يم نهر. شنو منطقة حلوة. المهم وقفتها يم نهر. قلت والله قلت لكم خلينا نروح لهالمنطقة، بس بعدين اكتشفت ان انا جاي اكمل مشيك. okay يا حلوين، رجعنا وصلنا المنطقة الحلوة الجميلة. اوقف، خلينا نزيد ال render تشوفون زين. اعتقد هنا ماكو lag. okay، والله اعتقد هنا منطقة حلوة، بس ليش هيك المناطق جفرة؟ المهم والله هنا منطقة مسطحة flat. منطقة حلوة flat و تستاهل اسوي لها بيت صحيح؟ قولوا لي رايكم، يجوز الله ادور لي على منطقة ثانية. انتم بعد وقت يمكن انتم يمكن المنطقة العادية، ماينكرافت العادية. نروح نشوفه هنا. قلنا نستقر بيتنا، ليش نخسر السكاية؟ هنا نسوي waypoint. هم يسمون المنطقة قاعدة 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 town town. ايش town؟ او city، مدينة، city، مدينة، city. المهم هنا نسوي المنطقة القاعدة. خلينا نروح نشوف هذيك المنطقة مالتنا العادية، هاي ماينكرافت العادية، نشوف يا هي اللي تعجبكم واسوي بيها بيتي. انا حسب ارائكم، كتبوا لي بالتعاليق، ارجوكم كتبوا لي بالتعاليق. okay back. وصلنا لهذه المنطقة. شوف ايش قد بيه دجاج، دجاج، دجاج. نعم يا جيش الدجاجي، يا ابطال الدجاجيين، انتم مخلصون. لك تبدا يعني هل قد احتراماتكم قوي؟ اي تعال، هلا هلا هلا، ايه ها هاي هاي. يعني هي قد انتم تحترمون قائدكم؟ شلونك؟ شلون صحتك؟ طيبين. عندي شلون الك بذور تموت، عندي لكم بذور تخبل. ايش، تعال خلنا نحجزكم بمكان، خلنا نحطكم بمنطقة صغيرة حتى بعدين نسوي لكم chicken farm حلو مرتب مثل وجوهكم الجميلة. bye bye. لا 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 لا، تعال لك يا كلب، تطلع تطلع. ما ابغى اصدق. انا صحيح نسيت اقول لكم، لقيت 32 حبة melon من ال jungle لقيتهن. المهم لهنا اعتقد وصلت نهاية حلقتنا. اتمنى عجبتكم. ان شاء الله اكتبوا لي اقتراحاتكم شنو هاي؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ مجانين الحلقة. شنو هاي؟ احترمنا، احترمنا، الله عليك، احترمنا، احترمنا. خلنا نخلص الحلقة، خلنا نخلص الحلقة. لهنا وصلنا نهاية الحلقة، اتمنى عجبتكم. اكتبوا لي اراءكم بال comment. كان وياكم حسون. ايه، دخلنا نكمل الحلقة، شبيك؟ اي شلون، شو تقول؟ ها، وصلنا نهاية الحلقة، اتمنى عجبتكم، واكتبوا لي اراءكم بال comments. اكتبوا لي اقتراحاتكم، شو اسوي، وين بيتي، هناك لو هنا؟ بس انا افضل هناك، وبعد انتم شو تقولون، لانه ان شاء الله راح تسوي لكم شغلات بالمستقبل، ورايد لنا مساحة شوي مسلطة، او يعني مسلطة يعني flat، هم مساحة حلوة flat. يعني اكتبوا لي اراءكم هنا، no، بس افضل هنا، والله عجبتني. لا اريد لا. المهم كان وياكم حسين، مع السلامة. ها، ولا تنسون like، اهم شيء like، like، ارجوكم like، like، الله عليكم، like، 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 like.